السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض يعني كذا حاجة كده. معلش اعذروني بجد، انا مش قادرة اتكلم والله، انا مكنتش هنزل فيديو النهاردة. آه، زي ما انتم شايفين كده هنبدأ نعمل العيش. طبعا زي ما قلت لكم هنعمل كذا حاجة، هنعمل عيش وهنعمل طبعا الغدا مع بعض. عايزة اقول لكم ان هو كان يوم غريب جدا جدا النهاردة. فالحمد لله ان هو عدى يعني، وعدى على خير الحمد لله. هنا معايا ده تقريبا كيلو او كيلو وربع من الدقيق. انا بصراحة حطيت كده من غير ما اوزن يعني. حطيت عليه كوباية من اللبن الرايب او الزبادي او اللبن الحليب اللي موجود عندك هتحطيه، ومعلقة من الملح، وطبعا حطيت معلقة خميرة ومعلقة سكر ودوبتهم في ربع كوباية من المية. هنا بقى هبدأ ألم العجين كده بالمية زي ما انتوا شايفين. مية تكون دافية مش سخنة علشان ما تبطلش مفعول الخميرة. و هفضل بقى الم كده العجينة، ومعايا نص كوباية من الزيت في الاخر كده هحطها الم بيها العجينة. انا عايزة عجينة طرية بس مش طرية طبعا بتلزق. وهسيبها تخمر لمدة ساعة. طبعا انا عايزة اقول لكم بجد والله كان يوم غريب النهاردة. آه، من ساعة ما صحينا كده وبيحصل فيه حاجات غريبة جدا. بس الحمد لله. طبعا هو كان روتين عادي جدا زي ما انتم شايفين، بس قلبت معايا فعلا بكارثة في المطبخ، ربنا يستر. بس انا صورت المقطع ده مخصوص علشان احذر اي حد. وطبعا كتير كتير منكم بيسألوني على القلاية، فعلشان كده انا صورت المقطع ده علشان كله يحذر منها. وانا عن نفسي بعد اللي حصل فيها النهاردة احتمال ما اعملش فيها اي حاجة تاني. هنا بقى بعد ما سبت العجينة بتاعتي طبعا هغطيها وهسيبها تخمر. معلش يعني الفيديو ده استحملوني بجد والله انا مش مركزة خالص. ف هتبل البانيه. حطيت بصلاية واحدة، وده نص كيلو من البانيه. حطيت بصلاية وحطيت توم، وهديهم كده فرمة. انا عايزاهم مفرومين ناعم. طبعا لو حابة ان انت تصفيهم وتاخدي المية بتاعتهم مفيش مشكلة، انا بحب احطهم كلهم زي ما هم كده. طبعا زي ما قلت لكم انا صورت المقطع بتاع القلايه ده، بس هو كان انا طبعا ما حبيتش انزله لوحده. انا مصوره مخصوص علشان احذركم من الحاجات اللي زي دي. فحبيت ان انا احطه كده في الروتين اللي انا فعلا كنت بعمل الاكل فيه. ف وحصل اللي حصل. هنا بقى هتبل البانيه طبعا. زي ما قلت لكم انا بحب احط البصل زي ما هو. حطيت معلقه من الفلفل الاسود، ومعلقه ونص معلقه من القرفه وجنزبيل وبهارات فراخ والملح طبعا. كل ده طبعا هقلبه كويس، وخل وليمون صح. وحطيت خل وعصرة ليمونة. كل ده هقلبه مع بعض كويس جدا. وهحطه طبعا في التلاجة لمدة بقى ساعة ساعتين، الوقت المتوفر عندك. هو تقريبا قعد عندي ساعتين في التلاجة. بس اهم حاجة ان انتي تغطيه علشان ما يعملش. طبعا البصل بيعمل ريحة في التلاجة، فنغطيه علشان ما يعملش ريحة وبقية الاكل يلقط منه. ممكن تغطيه بقى بطبق، بغطا، بورق يعني فويل، اي حاجة. هنا كان العجين اللي عندي خمر، اخد تقريبا ساعة. فهحط هقطعه طبعا كرات صغيرة، علشان انا مش هعمل العيش كبير، هعمله على البوتاجاز فيكون التقريصة بتاعته صغيرة. ف هقطع بقى كله بنفس الحجم ده، ما تكبريش طبعا لو هتعملي على الطاسة زي ما انا هعمل. انما لو عايز تعمليه في الفرن او كده ممكن تكبري زي ما انت عايزة. والعيش ده الميزة اللي فيه طبعا عشان معمول بالزبادي، فالميزة اللي فيه بيكون ان هو طري جدا جدا، ومهما يقعد عندك بيكون طري. ومن النوع العيش اللي مش بيكون بيشد وانتي بتاكليه، بيكون بيدوب كده في البق. كده انا قطعت كل العجين اللي عندي. لا كان فاضل حتة كده. عملت لي 4 كرات تاني، بس ما كانش في مكان في الصينية فسبتهم لحد ما فضيت مكان وبعد كده قطعتهم. انا بقى هبدأ افرد يعني كام واحدة كده. قبل ما اولع على على الطاسة اللي عندي هفرد كام واحدة علشان اسيبهم يرتاحوا شوية. وانا شغالة في الطاسة مش هفضل واقفة جنب الطاسة. يعني انا كنت بحط الرغيف على ما يبدأ ان هو يسخن. كنت بكون عاملة غيره كذا حاجة. هو حجمه صغير فمش بياخد وقت يعني في الفرد.
بسرعة بسرعة، وطبعا مش عايز مجهود ومش عايز كمان حد يعني يكون خبرة قوي. لو انتي اول مرة تعملي عيش او حابة ان انتي تجربي، ممكن تجربي في نص كيلو، مش بياخد مقادير ولا تكاليف ولا اي حاجة. يعني نص كيلو دقيق تقريبا ب3 جنيه او ب3 جنيه ونص، مش فلوس. وشوية لبن ممكن يكونوا بايتين عندك في التلاجة هتعجني بيهم، والحاجات التانية كلها موجودة في البيت، زي الملح والسكر والزيت والحاجات دي كلها موجودة في البيت. فجربي، مش هتخسري اي حاجة، وكمان مش محتاج فرن ومش محتاج مجهود ومش محتاج ان انتي تعملي تكوني يعني بتعرفي تفرديه. ده انتي ممكن تفرديه بايدك كده بس، هيتفرد من غير اي نشابة ولا اي حاجة. انا بحب بصراحة اعمل بالنشابة دي يعني اكتر من اللي هي المردانة التخينة دي. انا عندي منها بس مش برتاح في عمايلها، ولا كمان برتاح في اللي هي العجلة دي السريع دي. انا مش برضو مش بحبها دي اكتر حاجة، او انا متعودة عليها. فعلشان كده هتلاقوني ان انا بستعملها اكتر حاجة، النشابة الرفيعة دي. وهي كمان في الفرد ما شاء الله جميلة جدا. زي ما قلت لكم كده هنعمل كام واحده، وبعد كده واحنا بنسوي برضو اللي هناخدها نحطها على النار. هنعمل غيرها واحنا واقفين كده، ما نضيعش وقت. فهدهن دهنه من الزيت كده للطاسه، بس ما تغرقيهاش زيت، انا عايزاها لو بمنديل حتى ممكن تمسحيها. انا كنت بصفي كده الفرشه وبمسحها مسحه بسيطه، وكل كام واحده يعني 3 4 بديها مسحه كده. ف علشان يعني الدقيق اللي بيكون في الطاسه. انا طبعا مهديه النار، مخلياها يعني على يعني اكتر من الواطيه بسن صغير، او لو النار عندك حاميه ممكن تخليها على الهادي خالص. انا بخبط عليه كده علشان ينتفخ كله. ولو في حته عندك اتخرمت من الجنب مثلا وانتي حابه ينتفخ كله، ممكن تسديها كده بالمعلقه اللي انتي ماسكاها، البخار هيمشي فيه كله وهينتفخ كله. اهو زي ما انتم شايفين كده، انا سويت معاكم كام واحد علشان تشوفوا الشكل بتاعه. هو سهل جدا وما بياخدش حاجه، ومش عايز يعني مش عايز بس نار عاليه علشان ما يتحرقش منك ويكون قلبه ني. اهو شايفين منتفخ ازاي. اهو كده. ده تاني واحد معانا، طري جدا جدا، عايزه اقولك بجد، وبيدوب كده في البق، مش محتاج طبعا مجهود في الندغ ولا كده. لو عندك حد كبير ومش بيقدر يندغ العيش، فده احسن عيش بجد ان انت ممكن تعملوا له، احسن كمان من اللي انت ممكن تشتريه من بره. يعني سهل جدا في المضغ، وكمان للاطفال الصغيره حلو جدا جدا. طبعا احنا عارفين الدقيق اللي هو الفاخر ده بيكون يعني كده في المضغ، يعني بيكون شوية عامل زي الاستك كده، بيكون مجلد شوية. فالزبادي بيخليه طري جدا. كده بقى انا خلصت كل كمية العيش، بس طبعا مش هصور كل الكمية علشان وقت الفيديو. شايفين من جوه مفرغ وجميل جدا جدا بجد، يعني جربوه. انا كنت عملته برضو مرة قبل كده بس من فترة، فعلشان كده حبيت اكرره معاكم تاني. طبعا ممكن تعملي معاه لو انت عايزه بقى تعملي اي نوع اكل بعيش براحتك جدا. شايفين كيلو الدقيق طلع معايا كميه يعني كبيره جدا، ممكن طبعا تستعمليها في يومين او 3. فلو عايزه ممكن هتاخدي على قد اليوم، والباقي هتحطيه في الفريزر. هنا بقى علشان اتبل البانيه، او يعني اعمل الكفر بتاع البانيه، معايا معلقتين من البقسماط وعليهم كيسين من الفيجيتار. انا بحب قوي احط الفيجيتار في البانيه، بيكون مديله طعم جميل جدا. ومعلقتين من النشا، وهقلب كل ده. طبعا لو هتحطي بقسماط بس، وهتتبلي البقسماط علشان يكون ليه طعم، ما يكونش طعم يعني ما يكونش ملوش طعم خالص. هقلب بقى كويس جدا عشان كل الحاجات بتاعتي كده تختلط في بعض. وهنتبل بقى البانيه، طبعا البيض والحاجات دي انا كنت بجهزها. هنا بقى كانت البداية. انا هنا كنت بقلي البطاطس قبل البانيه، علشان انا كنت يعني خلاص هقلي فيه البطاطس وبعد كده البانيه، وبعدين هغير الزيت يعني بمعنى اصح. فكنت بقلي الطبيعي خالص، واقفه في المطبخ مفيش حاجه، وعيالي رايحين جايين يعني بيخشوا يطلعوا في المطبخ عادي جدا، مفيش اي حاجه بتحصل.
ف هوريكم ايه اللي حصل دلوقتي. احنا هنا هنتبل البانيه. اول حاجه بحط الدقيق، وبعد كده بحط في البيض ده عليه نص معلقه من الفلفل الاسود، آه، وربيته كده بالشوكه او بمضرب بيض، وبعدين هطلعه على البقسماط او الفيجيتار اللي عندي. انا بحب احط عليه معلقتين نشا زي ما شفتوا، علشان النشا دي مش بتخليه يتحرق، وكمان ما بتخليش الزيت بتاعك يسود خالص وانتي بتقلي. هنعمل بقى كمان واحدة معاكم كده. اول حاجة وطبعا اهم حاجة في البانيه وانتي بتعمليه، ان انتي تتكي عليه كويس جدا جدا بالمعلقة. لما تيجي تديله الطبقة الاخيرة اللي هي بتاعة البقسماط، انا عايزاكي تتكي عليه على قد ما تقدري، علشان هي دي الخطوة المهمة اللي بتخليش البانيه معاكي يفك، او اي حاجة طبعا بتعمليها زي البانيه كده ليها كفر، زي البفتيك والحاجات دي كلها لازم تتك عليها كويس جدا جدا. انا بتك عليها كويس بالمعلقة علشان بعد كده ما تفكش. طبعا لو عندك وقت ممكن هتسيبيهم في التلاجة شوية. انا كان صراحة جوزي جه من الشغل وكنت لازم يعني ان انا اعمل اكل، بس هو قدر الله ما شاء فعل زي ما شفتوا كده. انا بحط بعد ما طلعت البطاطس عادي خالص بحط البانيه، وبعدين بتضير علشان اجيب التليفون علشان اصور يعني بقية الفيديو. عايزه اقول لكم ان انا فعلا سمعت صوت انفجار في المطبخ. اقسم بالله، انا جوزي قطع الصلاة وهو بيصلي، قطع الصلاة وجه على صوتنا واحنا بنصوت. صوتها رهيب جدا كأن في قنبلة. زي ما انتوا شايفين كده القلاية اللي هي الكهرباء. معرفش، انا حطيت قطعة واحدة من البانيه وبتضير ان انا اجيب التليفون. عايزه اقول لكم ان الزيت يعني ملى المطبخ كله لحد السقف. انا جبت السقف هنا بس مش عارفة كان باين ولا لا، نقط كده في السقف والشباك والشفاط والدولاب، كانت الدنيا كلها زيت، حتى كانت لسه بتنقط كده. طبعا ده ما كانش في ساعتها، انا استنيت تقريبا كان ربع ساعة كده. ما كنتش قادرة استوعب يعني الموقف بصراحة. بس عايزة اقول لكم البانيه ذات نفسه اتنطر وطلع بصوا بره القلاية خالص. انا مش عارفة ايه اللي حصل ده وحصل ازاي، بس قدر الله ما شاء فعل. شايفين الزيت بقى كان في كل حتة تقريبا، 3/4 القلاية اتكبت على الارض وزي ما انتوا شفتوا كده على الشباك، يعني الدنيا باظت الحمد لله. وعايزه اقول لكم فعلا والله من الصبح، انا كنت بشوف، انا عايزه اقول لكم ان تقريبا نص الكوبايات اللي في المطبخ النهارده اتكسرت ورا بعض. يعني عايزه اقول لكم كل يعني 10 دقايق كوبايه، في دقيقه واحده يعني كوبايتين او 3، طق طق ورا بعض. النهارده كان يوم غريب جدا جدا. مش عارفه يعني، الحمد لله الحمد لله ان هو عدى على خير. وكمان ساعه القلايه وساعه الزيت ده كنت انا وشهد ومكه، احنا التلاتة كنا واقفين في المطبخ، وفعلا الزيت طرطش علينا، بس الحمد لله يعني جت بسيطه. وطرطش على مكه بس نقط بسيطة الحمد لله، لان انا يعني اول ما سمعت الصوت خدتهم وطلعت اجري. بس الحمد لله يعني ان ما حصلش حاجة كبيرة الحمد لله. بس انا حبيت ان انا اوريكم الموقف ده والله اقسم بالله، علشان ما حدش يسألني بس على القلاية تاني وما حدش يجيبها، لان انا اساسا ان شاء الله مش هستعملها تاني بالمنظر ده. هحاول يعني ان انا ما استعملهاش تاني. عايزه اقول لكم ان هي نطرت الاكل بره اصلا. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل. طبعا شايفين الدرج اللي تحت القلاية ده، الزيت طبعا اللي طرطش او اللي طلع كله على الرخامة. شايفين الشباك منظر فظيع بجد اهو. طبعا كل الدولاب والسيراميك وكل حاجة عايزة تتغسل، لان الزيت طبعا هيبهدل الدنيا. طرطش كمان على الازاز اهو. شايفين الدرج ده انا بفتحه انا مكنتش متخيلة المنظر بصراحة. شايفين الزيت كله نزل في الرف اللي هو تحت القلاية، يعني على طول تقريبا هو نزل من الرخامة، يعني اما عمل كده زيت يمع الرخامة نزل كله تحت. فربنا يقويني بقى على التنظيف اللي انا داخله عليه. فطبعا بعديها بصراحة بشوية كده كنت لازم اقوم ان انا احضر يعني الاكل وكده، علشان هما ما كانوش لسه اكلوا. فعايزه اقول لكم انا ما كنتش قادره اتلم على اعصابي اقسم بالله.
فالحمد لله على كل حال. هنا بقى هقلي البانيه عادي جدا، بس يعني جبت زيت بقى وحطيته في الطاسة كده زي ما انتوا شايفين، وهنقلي البانيه وطلعته. وانا كنت بصراحة مولعة على الملوخية اصلا من الفجعة، سبتها وغلت. انا ما بسيبش الملوخية تغلي اصلا. فمن الفجعة فعلا انا ما كنتش مستوعبة اي حاجة، سبت البوتاجاز شغال وسبت كل حاجة وطلعت اجري. الحمد لله على كل حال. ومعلش لو كنت ازعجتكم، بس انا حبيت اوريكم كده علشان اللي عنده حاجة زي دي يخلي باله وربنا يسترها. وانا مش عارفة ايه السبب بصراحة اللي هو خلاها تعمل كده، وقدر الله ما شاء فعل. ويا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم وما كنش ازعجتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.